نوريه، نوريه. ها حبيبي. قبل شنو؟ قبل ما كان اكو مراكز تجميل هواي بالعراق. شوف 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 هسه شلون المراكز متطورة وصايره كلها حديثه وتخبل. ليش ما اخذك مركز تجميل؟ ليش انا احتاج تجميل؟ حرق. شنو؟ حلق. بس حلق وخشم ولحيه وسنون وشعر وقصه. قوم خلي نروح. ما اروح. حبابه. لا لا، ما اروح. حبابه. ما اروح. ابوس ايدك، حبابه. يلا. يلا. Americano. السلام عليكم. عيادة فينوس للتجميل؟ لا، معارض السيارات. ما تقرين الاسم؟ سكتي دومك فاضحتنا. خيتي، بس عندي سؤال، عندكم غرفة تنقير ولبخ؟ شنو؟ بس خيتي، شوف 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 شكلها، يعني هي هم ينحاش وياها؟ انا هم حقي، اريد اعيش لوي مرة اصبح بوجهها. بس ممكن اسم حضرتك؟ نورية. نورية؟ اطمئن، حتدخل نورية وتطلع حورية. الله لا يستر. يضل بالك، ممكن تتفضلين وياي؟ دير بالك تتحرش بيك. عفوا؟ ما حذرتك انا. تفضلي. يلا قوم. اسف خيتي، ترى متزوج وزوجتي جوا والله، وما اقدر اخونها لسبب واحد، لان احبها. اخويا، ترى هي هاي زوجتك. ها؟ يعني نوريه صارت هيك؟ معناها عشيرتك كلها اليوم اجيبها، تمشي.